احنا قدام خيمتي الآن. أنا بهتم بالزرعات لأنه بيحمينا الغبرة عن الخيمة، وكمان بغير المناخ، وبصير جو بارد شوي. يعني ونحن بنحبه كل يوم بسقيهن وبهتم فيهن وزرع، ونحن بنزرعهن كل سنة. صرنا 3 سنين هيك عم هذا المبتدأ.